سليمان أنت عم تسمع شو عم قول مو؟ بدكن تهربوا يا سليمان؟ اختي، هي اكيد اختي. الو ميسون، هي انتي خالتي فاطمة؟ ايه فاطمة، ايه اختي. ميسون، عدنان لقاها للزهرة وهلا بطريقهم لهون، وعزت والآنسة ملاك محبوسين هنيك. أنا عم خبرك مشان تطمني على بنتك، بس صار لازم سكر هلا، أحسن ما حدا يسمعني عم أحكي معك. أمي شو القصة؟ احكي شوفي أمي خوفتيني. زهرة، عدنان لقاها لأختك وراجعين فيها لهون. سليمان مشان الله خلينا نهرب بسرعة، هلا ما عاد في عنا وقت بنوب، خلينا نهرب من هون مشان الله. اطلعوا اطلعوا انقلعوا. سليمان روح انقلع، ولا تشيل خاطر لأختك ولا حتى لنا. روح، إذا بتقبل تعيش هيك عيشة روح يا سليمان، بس بحياتك كلها لبقى تقول كلمة أمي مرة تانية. معلم استعجل لك شوي. سليمان ما قررت؟ شو ما بدك تروح؟ أمي فكرت إنه بتكون زهرة نفدت منهم ونويت روح على اسطنبول ودور عليها هنيك. يلا نيفين خلينا نروح. ماشي حبيبي، أصلاً أنا جاهزة، يلا. اتركي هالشنطة من إيدك، امشي على القصر لعندكم، زهرة بتكون هنيك. الحكم اللي بدهم يحكموه علينا خليهم يحكموه. جنيت سليمان؟ شو صار لك؟ شو عم تقول؟ لا هلا أنا جنيت؟ أنا جنيت نيفين؟ امشي رح نروح لعندكم. أمي يلا امشوا معنا، يلا قوموا تحركي، امشي يلا يلا نيفين. يا خانم البنت هي اللي اعترفت انها هربت. امي اختي هلا بتكون بالقصر، ما انا اشتقت لها كثير لزهرة واشتقت تحكي لي قصص حلوة. سليمان وقف، شو رح نستفيد؟ رح يجيبوا زهرة بكل الأحوال، خلينا قبل ما يرجعوا ننفد بحالنا. شو ناطرة؟ روحي روحي وانفدي لحالك، أنا ما رح أتزوج على حساب أهل أختي. شيليني من بالك وروحي ركض. سليمان كرمالي. دخيلك يا أغاي، أنا خدمتك كل عمري وكنتي أمي وخالتي وست راسي لهلا، بوس إيدك دخيلك، خدي روحي بترجاكي، سامحي بنتي لك هي طفلة، بوس رجليكي، هالبنت ما لها ذنب بكل هالشي، الله وكيلكم ما لها ذنب ابنه. زهرة هي اللي هربت وفضحتنا وبهدلت سمعتنا بين الناس بالضيعة. بدل ما تبكي وتنزلي هيك كنتي ربيها وعلميها عن الأخلاق. ربيت بنتي منيحة وانتي أدرى بترباية البنات. بنتي، بنتي نيفين. بعرف منيح شو يعني أولاد وشو غلاوتهم، وبعرف مرارة خسارتهم كمان، بعرف كل هالشي ميسون. ورث جدودنا وشرفنا هون بهالقصر، عايشين معنا ومع كل آخ من وجعنا هاد. زهرة بهريبتها بإيدها حفرة قبرها بهالتراب. جنت على حالها بعملتها هي. الحكم رح يتنفذ ورح تدفع ثمن وقاحتها. شيلوها، زتوها برا. أغاية لا، اقتليني أنا بدالها، بس اتركي زهرة تعيش. يا أغاية حاسبيني إلي مو إلها. استنى، الدور رح يجي عليكم كلياتكم. يا شباب تعالوا لهون بسرعة. أمرك أغا. خدوها لبرا. يلا أمرك. شيل ايدك عنا. بعد، قومي بعد. نيفين، لوين رايحة انت؟ انت هون بالقصر بعياني. زهرة هربت والمبادلة تبعكم خلصت هون. ليش قلعونا لبرات القصر؟ ليش معصبين من اختي هالقد؟ لأنه أختك راحت بدون ما تخبرهم يا بنتي، مشان هيك. انتي ما رح تخليهم يضربوها، ما هيك أمي حرام؟ لا يا أمي لا، ما رح يضربوها. وصلوا أمي. يا الله دخيلك تتلطف فينا. أختي زهرة، زهرة، أمي زهرة. يا ولاد وين رايحة؟ جاي غير ميسون، شو اللي جايبك لهون؟ رشيد خليهم يتركوها شوي بس، بدي بوسها وشم ريحتها. ليش بدك تبوسيها؟ ليه لا تبوسيها؟ خليها تنظف شرف عيلتها وبعدين بوسيها على كيفك. نبري لجوا ولاد. زهرة يا عمري. يلا يلا. الكنة الصغيرة بين ايديك يا أغاية. أنا ستي شو ما قلت ما بكفي لحتى تسامحيني. مين هو اللي ساعدك تهربي من البيت يا بنت؟ أنا ولا حدا نهائياً، ولا حدا ساعدني لحتى أهرب من البيت بالمرة. أنا هربت لحالي. بوس إيدك سامحيني. فاطمة، فوتي كنتنا على أوضتها الجديدة، يلا لشوف. مو على الأوضة اللي جوا، مو بهالبيت، ما عاد إلها أوضة بهالبيت بنوب. تحت الدرج مكانها. جوعانة شي؟ بس السقف عم يزرب مي كتير خالة فاطمة، والأوضة هون كتير مرطبة ومعتمة وأنا كتير بخاف. شو بدنا نعمل يا بنتي؟ الصبح بيطالعوك إن شاء الله. أوامر الآغاية إنك تضلي هون، بدك ترضي. آها، الآغاية ما رح تسامحها على عملتها؟ البنت يلي بتهرب من بيت أهلها لازم تتعاقب. شو غشيم عن العادات والأصول رشيد؟ بعرف. قصدك إنه المبادلة فقست يعني؟ مزبوط، وأختي رح تزته للفصعون ابنك حاجته. يعني رح تقتلوها لزهرة يا آغا؟ بس لما حكينا هنيك انت قلت لي انت طلعت زلمه ما إلك قيمه ولا كرامه يا رشيد افندي. لو كان في عندك دم وشوية ناموس براسك هات لك، لو كنت بتستحي بس كنت بتتصرف قبلنا، كنت عاقبتها لبنتك على عملتها.